وباش ما نطيروش الفؤاد وبدر الدين ما نخصوش حصة للقب الجديد للبارسا ببطل اسبانيا اللي فاز باللقب السابع ديالو منذ 2004. ما تاخذك جنون العظمه هذا عادي امر عادي صحيح انه عادي يوم لك ويوم عليك لا وعادي لان البارسا فازت لي بسبعه القاب في 11 سنه الاخيره وريال مدريد ثلاثه 30 لقب بعد موسم جاف. شكرا سي فؤاد، شكرا بدر الدين، نلتقي يوم الاحد القادم، الى اللقاء.